شاء الله اللي يقولوا البسملة سمعوها منيح منيح منيح. ما عندنا خصومة ولا عداوة ولا شأن شخصي مع أي يكن من المسؤولين. نحن عم نخاطب مواقع مسؤولة وليس أشخاص مسؤولة. شخص بيروح وبيجي، بلد باقي.